انا كان قاصر، يعني انا هاي سمعت من ابويا، من اخويا الكبير، هسه متوفي حاليا هذا. ايه، قال له اجى هاي استخبارات ما ادري شنو، قال انتوا ايرانيين ولازم تطلعون من العراق. ابويا قال عندي مستمسكات وهسه ابني بالعسكريه همينه. قال حتى ابنكم لازما يجي من عسكري وش اسمه وسفره. اخذونا للمركز الساعة 7 الصبح. ابويا قال ابني هسه بالعسكري يداوم، شلون يعني ابني؟ قال ماكو، انتم سفروكم لازم. سفرونا، ابني اخويا باقي بعراق بالعسكري كان. احنا سفرونا ايران تقريب ورا تقريب 3 سنوات 4 سنوات هيجي خابرونا عن طريق قرايبنا، قال اخوكم مستشهد بالحرب عراق وايران، يعني مستشهد بالعراق. سنة تقريب 2000 احنا رجعنا عراق عن طريق 2000، سنة 2000 رجعنا عراق اربيل عن طريق مرزل بنجوين ما ادري شنو.